السلام عليكم. ازيكم يا شباب، يا رب تكونوا بخير. هنتكلم النهاردة عن التشنجات الحرارية. التشنجات الحرارية هي تشنجات بتحصل في الأطفال من سن 6 شهور ل6 سنين، وبتكون بسبب ارتفاع درجة حرارة الجسم عند الأطفال نتيجة لعدوى فيروسية أو بكتيرية. ملهاش علاقة بمرض الصرع إطلاقا، والسبب الرئيسي ليها هي ارتفاع درجة حرارة الجسم. طيب هتعملي ايه لو طفلك جاتله التشنجات دي؟ بنحط الطفل في الريكفري بوزيشن، بنقومه على جنبه كده علشان ما يبلعش لسانه، بنبعد عنه اي حاجة صلبة او حادة علشان ما يعورش نفسه. وما تحاولش انك توقف التشنجات دي، هي هتقف لوحدها في اقل من 5 دقايق. لو زادت عن 5 دقايق هتجري بالطفل على الدكتور او هتكلم الاسعاف. هتدي الطفل لبوس خافض للحرارة زي دولفين او سيتال، وجرعتها بتختلف باختلاف سن الطفل ووزنه. وهنعمل للطفل كمادات. طيب لو حضرتك دكتور في الطوارئ وجاتلك الحالة دي في المستشفى هتتعامل ازاي؟ زي ما قلنا فوق، هنحط العيان في الريكفري بوزيشن، وهنبعد عن الطفل اي حاجة صلبة، وهنديله خافض للحرارة زي سيتال او دولفين، وهنديله علاج للتشنجات. هندي نيوريل، وجرعته 2 من 10 مللي جرام لكل كيلو جرام. يعني لو طفل وزنه 10 كيلو هياخد 2 سنتي اي في. في جل اسمه بكا الميدازولام، ممكن نحطه في بق الطفل من جوه، ونتائجه كويسة جدا. علشان نقول ان التشنجات ديت حرارية لازم يكون الطفل سخن. لو التشنجات اتكررت في يوم واحد اكتر من مرة، فدي بنسبة كبيرة مش تشنجات حرارية. ممكن تبقى التهابات في الأغشية السحائية بتاعة المخ أو صرع. لازم يكون الطفل عمره من 6 شهور ل6 سنين علشان نقول ان دي تشنجات حرارية. طيب نتجنب التشنجات دي ازاي؟ نحافظ على أطفالنا. مجرد ما الطفل يسخن ما نستناش اننا نروح للدكتور، نديله خافض للحرارة كويس زي سيتال او بروفين، وبعدها ممكن اروح للطبيب وهو يحدد ايه العدوى وايه علاجها. وبس كده. دمتم سالمين وصحاء.